السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم غادي نصاوب معكم واحد العصير ديال التفاح وبطاطا حلوة ونديروها بالماء. صافي هادشي اللي كاين، هادو هما المكونات اللي كاينين. انا غادي ندوز باش نقي ندير التفاح. انا غادي نديرو هنايا بالقشور ديالو، يعني القشور ديالو هما اللي فيهم الفوائد كاملة. انا راني غاسلاهم déjà غاسلاهم. صافي هنا غادي نقطع التفاح ديالي ونقطع البطاطا ديالي ونرجعوا باش نطحنوهم معكم. انا بعد ما قطعت التفاح ديالي غادي ندوز باش نقي البطاطا ديالنا. البطاطا راه مهمة، هذا هو الوقت ديالها، مهمة نديروها عصير، نديروها في الطاجين، نشويوها في الفران، راه مهمة بزاف وفيها بزاف ديال الفيتامينات نستافدوا منها في هذا الوقت ديالها. فيتامينات، المعادن. انا هنا البطاطا هادي انا كتعجبني ناكلها خضراء اكثر ما كناكلها طيبة. صافي غادي نكمل البطاطا ديالي وغادي نزيدو عليها الماء ونطحنوها. صافي هنا بعد ما قطعت التفاح وقطعت البطاطا رزت عليهم واحد نص لتر ديال الماء. هنا انا غادي وهنا اللي بغى يزيد السكر واللي بغى يزيد العسل، وهي من الاحسن اللي بغى يزيد العسل، من الاحسن احسن من السكر. هنايا غادي نطحنهم وغادي نرجع معكم. صافي هنايا راني طحنته وساليته. هنايا غادي نحلو باش نشوفوا كيفاش كيجي، وغادي نكب لكم في الكويسات باش تشوفوه كيفاش كيجي. هذا هو العصير ديالنا ديال التفاح وديال البطاطا حلوة. راه كيجي على هذا الشكل هكا، كيجي خاطر وكيجي زوين وكيجي بنين. ولكن الحاجة اللي هي مهمة خصو يتشرب فيها ديك الساعات، حيت دغيا كيكحل التفاح كيكحل والبطاطا حلوة كتكحل، خاص كيف طحنوا تشربوا هذيك الساعة. وما تنساوش هذا هو التفاح ديالنا ديال اليوم، العصير ديالنا ديال اليوم اسمحوا لي. وما تنساوش ديروا لايك وشكرا، وجربوه راه غادي يعجبكم بزاف.